في العصور القديمة في أوروبا، كان الانتحار أمرا متفهما لدى المجتمع الأوروبي. أما في العصور الوسطى فقد أدانت الكنيسة الانتحار، واتفق رجال الدين على أن الانتحار أشد من القتل، حيث اعتقدوا أن من يقتل شخصا آخر فهو يقتل جسده فقط، أما من يقتل نفسه فهو يقتل جسده وروحه معا. لم يكن الانتحار جريمة فحسب، بل كان يعني أيضا أن الروح سوف تخلد في الجحيم. في كتابه الكوميديا الإلهية يقول دانتي: إن العنف ضد النفس أسوأ من العنف ضد الآخرين، وجزاء المنتحرين في الآخرة أن يعيشوا كأشجار ملتوية، محرومين من الأجساد التي ألحقوا بها الأذى على الأرض. بالإضافة إلى الحظر الديني على الانتحار، كانت هناك قوانين قاسية ضده. صنفت إنجلترا الانتحار قانونيا كجريمة بدءا من القرن العاشر، وبحلول القرن الرابع عشر استولت المحاكم على ممتلكات ضحايا الانتحار بعد موتهم. لم تتوقف الأمور عند هذا الحد، فقد كان يتم التمثيل بجثث المنتحرين بتعليقها أمام الناس أو جرها في الشوارع أو إلقائها في الأنهار، كما أنه لم يكن يسمح لها بالتكريم الجنائزي، ولا يسمح بدفنها في المقابر المسيحية. عوضا عن ذلك كان يتم دفنها مع جثث المجرمين أو ضحايا الطاعون. هذه المبالغة في الحظر الديني والقانوني على الانتحار قللت عدد المنتحرين بشكل كبير، إلا أنها أدت لاحقا إلى نتائج كارثية. في القرنين السابع عشر والثامن عشر سادت ظاهرة غريبة في أوروبا عموما والدنمارك خصوصا، وهي ظاهرة القتل الانتحاري. القتل الانتحاري معناه أن يرتكب الإنسان الراغب في الموت جريمة قتل لينفذ فيه حكم الإعدام بدلا من الانتحار. لم يكن واردا بالنسبة للانتحاريين المخاطرة بارتكاب جريمة بسيطة لكي لا ينتهي بهم المطاف في السجن أو يحكم عليهم بقطع إحدى اليدين. إذا أرادوا أن يعدموا فعليهم ارتكاب جريمة قتل. إحدى مرتكبات جرائم القتل الانتحاري كانت امرأة تدعى سيسيليا جوهانس داتر. كانت سيسيليا امرأة في 22 من عمرها، وكانت تعمل خادمة، كما أنها كانت أما عزباء في زمن كان فيه الطفل خارج نطاق الزواج يشكل وصمة عار كبيرة لأمه. توقف خطيبها عن زيارتها وفسخ الخطوبة، لذلك عزمت سيسيليا على الانتحار، ولأنها سوف تخلد في الجحيم إذا قتلت نفسها غيرت سيسيليا رأيها وقررت ذبح طفلها البالغ من العمر 4 أشهر فقط. لم تحاول سيسيليا إخفاء فعلتها، بل كانت سعيدة لأنها ستعدم بسبب جريمتها هذه. وبالرغم من الصدمة الكبيرة التي يثيرها مشهد كهذا، إلا أن سيسيليا لم تكن الشخص الوحيد الذي يرتكب جريمة القتل من أجل الانتحار، فقد تكررت هذه الجريمة آلاف المرات. في أواخر العام 1848 قتلت امرأة هولندية أطفالها الثلاثة لكي يتم إعدامها. المرأة الموصوفة في سجلات المحكمة بأنها متدينة جدا أوضحت بأنها كانت مكتئبة، فقد أصبحت مهووسة بفكرة أن أطفالها سيذهبون إلى الجنة إذا قتلتهم، وأضافت أنها هي نفسها ستذهب للجنة لأنها تابت قبل أن ترسلها السلطات إلى حبل المشنقة، وذلك أفضل بكثير من الانتحار والحكم على نفسها بالجحيم الأبدي. إن ماريا تروليس ديتر هي أم أخرى قتلت طفلها الرضيع لأنها كانت مكتئبة من فقرها الشديد، وقبل إعدامها طلبت من الملك السماح بدفنها بجوار طفلها الذي قتله، وسمح الملك بذلك. أعدمت إم مخلفة وراءها 3 أطفال آخرين بلا أم ترعاهم. في العديد من البلدان الأوروبية كانت جريمة العقوبة محددة. على سبيل المثال، حكم النساء اللاتي يقتلن أزواجهن في إنجلترا كان الحرق على أعمدة الخشب، في حين كان حكم جريمة قتل النساء لأطفالهن هو الإعدام شنقا.
لذلك كان معظم ضحايا القتل الانتحاري من الأطفال. وعلى الرغم من أن غالبية مرتكبي هذه الجرائم كن من النساء، إلا أنه تم تسجيل حالات لرجال قاموا بجرائم القتل الانتحاري أيضا. في عام 1733 على سبيل المثال ارتكب جندي يدعى كارل هاينريك مينسن جريمة لإنهاء حياته عندما كان يسير في الشارع وأطلق النار على بحار من الخل بشكل عشوائي. أوضح كارل للمحكمة أنه مصاب بالاكتئاب وقد ارتكب جريمة القتل للتخلص من حياته. يقول أحد المؤرخين حتى أن أحد القتلة كان يغني وهو في طريقه إلى المشنقة. لقد كان يسير بفرح نحو إعدامه، معتقدا أنه لم يكن بإمكانه القيام بذلك بنفسه، لأنه لو فعل فسوف يصبح ملعونا. أدركت السلطات الدنماركية أن الانتحاريين كانوا يستخدمون النظام القضائي لضمان موتهم، وقررت الحكومة إيقاف موجة القتل الانتحاري. لذلك أدخلت أساليب الإعدام المفرطة في الوحشية لردع القتلة الانتحاريين ولثنيهم عن ارتكاب جرائمهم. أصبح المدانون يجلدون وهم في الطريق إلى المشنقة، ويعذبون بملاقط ساخنة تحول لونها للأحمر من شدة حرارتها، كما كانت تكسر أطرافهم أو تقطع بعجلات العربات وتعرض أجسادهم في الأماكن العامة. والغريب أن العذاب الجديد أدى لنتائج عكسية، فقد شجع على المزيد من عمليات القتل الانتحاري، حيث أن الانتحاريين مدفوعين بخوفهم من الجحيم أقنعوا أنفسهم بأن التعذيب قبل الموت سيساعدهم في تأمين مكان في الجنة ويحولهم إلى شهداء.